استرد القوة. انا معروف بصفاتي، حامل شعار الاخوة. على الموت اركض بسباق لو مرة ناداني صاحب. على الثقة والمصداقية وللصلاة انا ساحب. انا احكي الي كلام وما ثني كلامي، لو اموت تلقاني واقف بصفك لو مرة تناديني بصوت. حسبالي الصحبة عمر والخوة تدوم، ثاريها لعبة قمار هنا واللي يخسر منها يقوم. اني ما احكي او الوم على الصداقة لو تروح، باقي واستند لحالي قابل ما اخذ مني الروح. كنت ما غمض عيوني لو ما اتصل واخطط، لكن هذا المنافق بالنذال حل مرتبط. ما راح اعلن انسحابي، راح اكسر راسي بيدي، راح اندم على الايام واعلمه شلون يصون. كنت افديان بروحي وهو يمشي وي وريدي، لكن النذالة بدمه ما قدر لي الا يخون. Dying alive. What is the meaning of this twisted feeling? Broken inside, love was denied. I keep on breathing, but stop believing I'm losing. ما محتاج مجموعة، صاحب واحد كلش كافي. صعب هذا الواحد عليه صعبة ان يوافي. هاي اخوي متندم على اللي سويته، هاي ضلعي ماكو غيرك الامنت على كل اسراري وعلى كل شي مرت بيه وكنت ضدي. انا ردتك سند الي، ما ردتك تكون ندي. من كثر ما طيبين حسونا نموت ببلاهم، قانونيا بالحياة كل الناس الله وياهم. اللي دعمك بالكلام نفس اللي ينصب لك كمين، اللي وثقت انت بكلامه مو عارف طريقك وين. الكذب والنكران وكل غلط يمر بيها قدامك، ادري هل انت يهودي لو محسوب على المسلمين. واللي سولف لك بالدين نفسه هو مو يم الموضوع، اللي سولف لك بالوفا واحد من الخائنين. كل هالدق لك اليتيمة وتبكي حتى تقنعك، بس من يا جهة صد الضربة وانت اللي نطيتهم عين.